السلام عليكم البنات، شخباركم؟ على خير؟ كلشي بخير. المهم اليوم نقول لكم الطريقه ديالي في لي لازان كيفاش غنوجدهم. عندنا جوج مطيشاتنا محكوكين يكونوا طايبين مزيان. عندنا 3 معالق ديال الكزبر معدنوس، 2 معالق ديال زيت المائده، 2 معالق ديال زيت العود مخلطين هنا. عندنا نص بصله محكوكه، 3 دروس ديال الثومه يكونوا كبار مزيان، 3 معالق كبار ديال مطيشات الحك. عندنا الكفته قياس اللي بغينا، معلقه ديال الفلفله حمراء، معلقه ديال الكمون، نص معلقه ديال الابزار، معلقه صغيره ديال الملحه. ونصبر هاد الاثناء لاصوص ديالنا شعلت على البوطه خليت تعسل مزيان. انا درت الماء كيغلي، درت فيه 2 معالق ديال الزيت مائده، وندير لي لاصانتي ولا تسبح. ماشي مشكل نديرهم في خطره وحده، انا عندي 10 البياسات من هذا. كندير الزيت سميتو راه ما يسخنش لينا، كنعطيه التحريك بعد غير كيتسلقوا. نبقى مقابلينهم هكا نحركوهم حتى كيتسلقوا. من بعد نديرو بلاطو فوق منه منديل ونفرشوهم باش ما يلصقوش. بعد خليت لينا لاصوص ديالنا مزيان، نخليه بحال هكا معسله. غنزيد عليها مطيشه الحك، نزيد على كاس مع مرش ديال الماء صغير. خليه يطيب على المحل، قد ما طابت على البوطه من الخصل قد ما مزيان، قد ما طابت على المهل قد ما مزيان. هادشي ديك لاصوص المعسله من داكشي. صافي دابا نغطيو عليها حتى تخلينا مطيشه، ومن بعد نزيدو الكفته ديالنا تصلحوا. بعد ما يغلى الماء غير ديروهم تسيبوهم 15 دقيقه دغيا كيتسلقوا. ودابا غنبدا نحيد بوحده بوحده. هما بعد ما حيدتهم كملتهم في الزيت، لكن تبقى لتحت. واخا ما يقدكمش البلاطو عاودوا فرشوا منديل اخر بحال اللي درت انا فوق منهم، وزيدوا فوق منهم. ما تخافوش ما يلصقوش لكم مع المنديل. اللاصوص ديالنا طابت، دابا غنزيدوها الكفته. نحركو مزيان باش ما تبقاش لينا الكفته مفوره. دابا نغطيو عليها نخليو الكفته طيب لينا 5 دقائق ونحيدوه حتى غير طيب. غندوز نوجد معكم وصفه البشاميل. عندي كاس كبير ديال الحليب، يعني 2 كيسان ديال البيضه،
نعاود ندير طبقه اخرى ديال الثوم لاصوص طوماط.